عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وتلقتكم la vidéo اليوم تاع بخير. هنا جيتكم بفيديو تاع البراوني، الناس اللي تحب تبدا المشاريع تاعها، الناس اللي تحب دير les anniversaires في دارها، تبعوا معايا الوصفة. براوني fondu من الداخل. شوفوا هنا عندي سكر عادي 170 غرام، 120 غرام جوز مرحي خشين، وعندي الفارينه 80 غرام اللي تكون مغربله، وعندي 4 حبات بيض، وعندي chocolat au lait 120 غرام و200 غرام شوكولا سوداء، وعندي هنا 250 غرام تاع زبدة ولا مارغرين. هنا دي حطيت الزبدة مع الشوكولا نحطهم يذوبوا، ونجي في جهة واحدة اخرى نجيب البيض تاعنا ونجيب السكر. حاولوا تطلعوهم هكا بيديكم مليح بلا batteur، الا حبيتوا ديروا batteur معليش، بصح المهم تنفسوا البيض تاعكم هكا bien بال fouet حتى تشوفوا دوكا الرغوه، parce que هذا السر الاول من نجاح تاع البراوني. هنا شوفوا نجيب الشوكولا اللي ذوبتها مع الزبدة، وهنا كي تبدو انتم تخدموا العملية ذي تكونوا déjà شعلتوا ال four تاعكم على 180 درجه. انا هنا عندي four ventilé، mais دوك نوري لكم كيفاه ديروا. شوفوا voilà خلطناها مليح، ومن بعد نجيب نضيف الفارينه اللي نكون دايرة معها شوية تاع la vanille والجوز، اي الجوز تحبوا تبدلوه باي مكسرات. voilà شوفوا نخلط، نكمل نخلطها بالطريقة هذه حتى يتجانس الخليط. ونجيب هنا شوفوا انا درت ال moule هذا هابط شوية، هي انتوما moule تاع 20 على 20 يجيكم شوية عالي، انا حبيته هكا plat وزدت معاه واحد صغير هذاك اللي درت لكم به خطره كنافه. انا هذا normalement 15 على 10 سنتيم درت به، وزدت معاه هذا صغير. رحت طيبته على 180 درجة من 20 حتى من 25 حتى نص ساعة. شوفوا كي تخرجوه تحسوه شوية يتحرك، مازال ما طابش لداخل، mais après يبرد خلاص يحكم روحو. شوفوا هنا البراوني درت له décor ب chocolat à tartiner هكا بال cornet. بالنسبة لسعر البيع، الناس اللي تحب دير les projets تاعها، شوفوا بلا décoration moule تاع 20 على 20 يجيكم 230 الف هكا entre mais هكا 230 الف. mais الا حبيتو ديروا الديكور تحسبوا لهم الديكور وديروا le prix تاعهم. voilà نكمل ديكوريه هكا بعفايس من فوق les chocolats، ومنا كنت قطعتهم. ال décoration تبقى اختيارية، المهم انا عطيت لكم la base تاعو من الداخل. قلت لكم الناس اللي تحب تبدا les projets عطيت لكم السعر تاعو بالاسعار تاع الدوزان الجديد وكلش في ال moule على 20 على 20. انا درت هكا زوز les moules، la quantité هذه خرجت واحد صغير. شوفوا كي نقطع لكم كيفاه يجي fondu، يجي طري من الداخل ومن برا يقرمش بواحد الطريقة. صدقوني الا حتجربوها ما كومش حتندموا عليها la recette هذيا. الى عجبكم la vidéo خلوا لي رايكم، والسلام عليكم، ملتقى فيديو جديد.